متواجدين في حي انس مدينة مكناس. جميع المرافق متوفرة في هذه الاحياء هذه، يعني كنذكروا حي اناسي 1، حي اناسي 2، حي اناسي 3 سواسيه. المهم جبنا لكم واحد الشقة تبارك الله غزاله بزاف، يعني بزاف ديال المميزات فيها اللي غنحاولوا يعني بواحد الاجتهاد اننا نذكروا على الاقل يعني واحد النسبة اللي كبيرة ديال الامتيازات في هذه الشقة اللي ما نقدروش نحصروها. فالشقه تبارك الله غزاله بزاف، يعني متواجدة. الامتياز الاول انها rez-de-chaussée، يعني الناس اللي كيقلبوا على ال rez-de-chaussée اللي تكون فيها جوج ديال الواجهات و finition اللي تكون راقية والموقع كذلك والثمن، يعني كنجمعوا لكم هذه المعادلة الصعبة. دائما كنكونوا كما تنقولوا سباقين في هاد الحلول هذه اللي كنعطيو ديال العقار باقل ثمن، ويعني في موقع زويون و finition اللي ما كتحشمش. يعني هادشي زويون تبارك الله. تنهضروا على جوج ديال الصالونات كبار، نهضروا على chambre parentale ب les placards ديالها. عندنا une autre chambre حتى هي فيها الدوش، فيها واحد petit patio. هذه ال chambre اللي كتشوفوا معايا هنايا اللي كاين البلاكار ديالها، و la cuisine تبارك الله مبهجه غزاله بواحد الخدمة زويونه فيها. ان شاء الله غنشرحوا هذه الامور هذه. فنبداو مشيئة الله الشرح ديال هذه الشقة هذه اللي كيف ما قلنا متواجدة في واحد R+2 بوحدك في السفلي، ما كاينش معاك الجار. زائد واحد الحاجة، جوج ديال الواجهات، هذا واحد الحاجة اللي مهمة. الزاج ديال هاد الشقة كله dépoli كيف ما كتشوفوا، يعني ما كاينش ما كيسربش هذا la transparence. و حتى الفصاله ديالها حتى هي زوينة، تنشوفوا البيوت متباعدين وكاينه شوية ديال l'autonomie وكاين شي شوية ديال discrétion. يعني هنايا كنشوفوا l'entrée هي هذه ديال الشقة كيف ما شفتوا معايا، كتعطيك l'accès لهذا le séjour هذا اللي كاين عندنا في هذا le coin. تبارك الله الخدمة زوينة فيه كبير، باغا كلها كريمي. هاد الرخام حتى هو زويون كيف ما شفتوا معايا هنايا، الخدمة ديالو زويونه بحال شكل قشر الحوت هذا. والصالون تبارك الله حتى هو كبير، كلشي في la simplicité au niveau ديال ال plâtre كيف ما شفتوا، ما مشات داك قوة الزواق وهذا، يعني كيبقى كلشي في la simplicité، بياض على بياض. les spots كيجيو في les coins ديالهم. partie ديال هاد ال panneau، partie ديال ال branchement ديال التلفازه والزليج، هذا الزليج effet marbre زويون حتى هو. الكارويات ديال ال carrelage هذا effet marbre، كاين لا اللون ديالو ولا بالنسبة حتى لداك الرشيمات اللي عنده ديال الرخام كيخليوش انه يبان توساخ ولا شي حاجة. plinthe حتى هو مشاو من نفس الخدمة ديال ال carrelage اللي عندنا في الارضية، وخدمه اللي كما كتشوفوا زوينة بزاف ديال المعلم حريفي، ما كاينش داك التموجات ولا هذا، يعني كنشوفوا بان خدمة جاية بحال شكل المراية. هذا بالنسبة للصالونات. ندوزو la cuisine. la cuisine اللي تبارك الله زويونه، يعني متوله مجموعة. la cuisine اللي مشات كلها MDF بهاد الخدمة هادي في la simplicité في الابيض، باليدات ديالهم ديال l'inox. كنشوفوا هاد السميطه هادي اللي غادية من الدخلة ديال la cuisine حتى للدايره بها، السميطه من ال chromé، الزليج طالع حتى للفوق. les interrupteurs ضروري غيكونوا هنا. كنشوفوا بان ال rideau ديال la cuisine راه électrique وفيه كاع هاد ال fonctionnement ديال on off. وهنا كتبان لنا هاد la partie هادي ديال ال plaque فين غيكون ال branchement ديالها. للتذكير هاد الشقة هادي تقريبا فيها المساحة شي 100 متر والثمن 45 قابله للنقاش، يعني قليل فين نلقاو بحال هكا هاد العروض هادي بهاد الامتيازات بوحدك في السفلي و deux faces، ثلاثة ديال الغرف مكيبيا، زعما تبارك الله الدار زويونه بزاف. الثمن ديال 45 مليون قابله للنقاش كذلك. هنا كنشوفوا les placards بالنسبة للفوق هما تا هما باليد ديالهم، عطانا هادو هنايا بحال الشكل هذا كما كتشوفوا. وهنايا خلاص le reste ديال هادو les placards اللي عندنا عاوتاني لتحت. la partie ديال réfrigérateur بقات هنايا، تبارك الله خدمة زوينة. كما شفنا تبارك الله cuisine غزاله بزاف وخدمه فيها اللي في la simplicité وتا اللوينات متناسبين ديالها، وجاية من تبارك الله مجموعة من النقا. وكتشوفوا هنا la partie ديال ال réfrigérateur كما كتشوفوا تبارك الله مجموعة. و la partie ديال ال réfrigérateur هي اللي بقات فيها واحد البلاكار فوقها. خدمة ديال MDF بالسميطات ديالو تيمنعوا l'étanchéité، و les interrupteurs هما كاينين تقريبا ثلاثة هنايا، زائد siphon عندنا هنايا. Les chambres، ال chambre parentale هي هذه، يعني فيها البلاكار ديالها، فيها هاد ال partie هذه ال design ديال tête de lit كيف ما شفتوا ب les spots ديالو، زائد les placards من النوعية ديال MDF مغلفين ب les étagères ديالهم. كبير تبارك الله بيت النعاس، والزجاج كذلك كما قلنا dépoli بال grillage ديالو. ال chambre الثانية هي هذه كيف ما شفتوا، عطيها deux faces، جوج ديال les شراجم عندنا هنايا. من chambre ممكن تستعمل للدراري ولا ممكن تكون بحال شكل séjour لان قريبه la cuisine. هنا la partie هذه كيف ما كتشوفوا بالنسبة les rideaux عندهم هاد ال fonctionnalité ديال on off، يعني كتوقف وتحبس فين بغيتي، زائد les interrupteurs هنايا وال prise ديال الضو. هنا ال branchement ديال التلفازه، يعني ممكن يستعمل هذا séjour، هذا يجي مزيان idéalement séjour. وعندنا واحد ال chambre اللي كتبقى مطرفه، ممكن تستعمل الدراري الصغار اولا مثلا بالنسبة les adolescents. عندنا هنايا هاد ال chambre هادي حتى هي بالدوش ديالها، وفيها واحد ال petit patio هنا نحلو لكم تشوفوا. هنا كتشوفوا الدوش ديالها، ممكن تزاد واحد ال toilette. Chambre تبارك الله حتى هي بخدمة في la simplicité ب les spots، خشيب حتى هو qualité زوينه، زائد هاد la partie هادي هنا بلاصة la machine à laver، ممكن تجي هنا بلاصة la partie ديال la machine à laver، وبلاصه ال chauffe-eau ال branchement ديال ال chauffe-eau راه كاين هنا ال branchement ديالو بال grillage ديالو كذلك. مستوى زعما زويونه بزاف تبارك الله، كبيرة وفيها هاد الصالونات، فيها الشومبرات زويونين ديالها. هنا ال douche principale ديال الدار، la partie ديال receveur douche بالشفنه ديالو، زائد هنايا ال toilette وال vasque، وجاي مزلج حتى الفوق لان كاين عندنا واحد ال débarras هنايا الفوق، و le vasque هنايا، le vasque اللي جاي نيت en face مع الصالون، يعني بالنسبة للاستعمال ديال الضياف ولا كيبقى في l'utilité ديالو في les placards. دخله اللي في la discrétion، دخيله زويونه ديالها، والدار مفروقه بالنسبة مثلا كتبغي انسان تيبغي شوية داك l'intimité، كيبقاو les chambres قرابين connectées la cuisine، يعني زويونه هاد الخدمة هادي في هاد الشقة هادي السفليه متواجدة كما قلنا في حي اناسي مدينة مكناس. الثمن ديال 45 مليون قابله للنقاش، وفيها deux faces، ثلاثة ديال الغرف، جوج صالونات، la cuisine اللي ب les placards ديالها من نوعية MDF، زائد هذا الباسك هذا والحمام، و chambre وحده اخرى كتبقى بالدوش ديالها. فمرحبا بكم.